السلام عليكم حباباتي، واش راكم؟ ان شاء الله هاد la vidéo تلقاكم بالف خير، parce que هاد la vidéo ولا نوع من هاد الفيديوهات راح يشوفوهم les femmes اللي يكونوا enceintes. Donc ان شاء الله كي راكي تشوفي سيداتي في هاد الفيديو ان شاء الله تكوني مليحة مع ضغط الحمل، مع التعب، surtout في شهورات ولا et tout. Donc نتمنى راكي تشوفي في la vidéo وتكوني بخير وصحتك لاباس. Donc اليوم راح نهضروا على توجاد تاع لوازم ال bébé ولوازم الام تاني. راح ندير كي شغل زوج تاع الفيديوهات في فيديو واحد، توجاد تاع la valise de maternité، ونهضر تاني على نصائح، حوايج ما راحش تنسوهم et tout. وراح نذكروا تاني واحد la boutique شريت منها هنا في معسكر، بوتيك شابه بزاف فيها كلش، يعني ما تحتاجيش باش ديري une liste ولا كي تروحي تلقاي كلش كاين، و même هما يعاونوك بزاف. Donc غادي نهضر عليها في التالي. ماذا بيكم لو كان يعني تتبعوا الفيديو حتى للتالي، راه فيه نصائح جد مهمة. الحاجة الثانية، الناس اللي مازال ما abonn اتش وراها تشوف هاد la vidéo، نتمنى انه ت abonner وتدعموني، تكونوا مشتركين في القناة، ديرونا j'aime la vidéo اذا عجبتكم، وحتى ت commenter لنا. يعني ان شاء الله اللي راها قريب الوقفة تاعها ان شاء الله وقفه سهلة. Donc توجد تاع la valise de maternité حاجة بزاف مهمة للسيدة الحامل، هكا راح تكوني على اتم الاستعداد باش تستقبلي بنتك ولا وليدك. وهذا الشيء كي شغل كي تكوني توجدي et tout راح تكوني فرحانة، توجدي فيه وانتي فرحانة. Donc راح يكون من بين العوامل اللي يحسنوا لك النفسية تاعك. Donc غادي نوضحوا كلش بالاضافة الى طريقه التحضير من الالف للياء، واش هي التجهيزات المهمة للولادة قيصرية ولا ولادة طبيعية، وسوا تاني تروحي للسبيطار ولا la clinique. Donc اول حاجة تخمي فيها هي وقتاش توجدي صوالحك. من الاحسن توجديهم في الشهر السابع. علاش؟ كاين ناس تقول لك بكري بزاف السابع، خلي حتى يدخل التاسع نوجد. Donc ماشي كيما هكا لازم يكون التخمام تاعكم، parce que مانيش حابة نخوفكم، بصح يعني كل شيء جايز، هذا حمل لازم ديري حسابك لكلش. كاين ناس ولدوا في الشهر السابع، كاين ناس ولدوا في الشهر الثامن. Donc en cas d'accouchement avant le terme تكوني واجدة، حتى لو كان تكوني يعني في شهرك التاسع. Donc راح تجيك ولاده ولا قبل الموعد تاعها، par exemple الطبيبة راح تمدلك une date، قال voilà في la date الفلانية راح تولدي، انت قادرة تولدي قبلها، قادرة تولدي موراها. المهم حنا نهضروا يعني على الوقت، ça dépend ما يكونش هو. Donc حاجة تاني مهمة، علاش نوجدوا la valise تاعنا بكري؟ راح تكوني ثقيلة، donc لازم تكملي مع القشوشات، تكملي مع الدوران، تكملي مع ال marché برا et tout. في التالي الهاي بروحك برك، الهاي بالنفسيه تاعك، parce que النفسية راهي تتعب في اخر شهرين من الحمل. الشهر الثامن والتاسع تقال بزاف على المراة الحامل، راح يكون عندك واحد الضغط يعني ما تامنيش. الناس اللي مجربه راهي تعرف هذا الشيء، surtout الناس اللي عندها دراري، يعني والده من قبل يكون عندها دراري، راح تكون لا هي مع شغل الدار، لا هي مع الدراري، مع الراجل، و ça dépend حتى تكوني خدامه. Donc تخدمي برا، تزيدي تخدمي في الدار، وهرمونات الحمل طالعين et tout، قريب الولادة تاعك، donc ما حاش تكوني هانيه، راح تبذلي جهد كبير. من بعد يجي وقت الولادة تلقاي روحك تعبتي خلاص وما تقدريش تولدي ولا ما تقدريش توجدي صوالحك، في عقلك تكوني مقلقة et tout. Donc de préférence وجدي كلش على بكري، في الشهر التاسع وجدي كلش. وتاني ما ننساوش الايامات توا راح ديري les commandes تاوعك تاع الكاطو ولا ça dépend. المهم توجدي النفاس تاعك، واهم حاجة راح توجدي روحك لسهرات الليالي. Donc حنا نهضروا على الحوايج اللي ما لازمش تنساوهم. اول حاجة ما لازمش تنسوها هي la carte d'identité تاعكم. حطيها، ديري واحد ال sac صغير هكا مع la valise تاعك ولا pochette ولا هذا ال sac تاع الصغير اللي تدخلي بيه لل bloc، حطي فيه la carte d'identité تاعك باش يعرفوك انتي شكون، وثيقة تثبت الزواج تاعك، سواء يكون livret de famille ولا عقد الزواج ولا. Dossier médical اللي فيه الراديوات تاوعك، les échos، les analyses surtout اللي درتيهم كاع في الحمل تاعك. Donc تدي dossier médical تاعك. نزيد نوصيكم على حاجة واحدة اخرى، ديو تمر معاكم ولا مكسرات ولا شوكولا ولا jus ولا، parce que بعد l'accouchement راح تحسوا بواحد الجوع grave، راح تكونوا جيعانين، surtout الناس اللي تولد ولاده طبيعية وما يكونوش موجدين رواحهم من قبل. كي شغل تكون عندها ليلة ونهار وهي شاده، ما حاش تنتبه باش تاكل وتقوي روحها، تكون تخمم غير وقتاش تسلك. Donc après l'accouchement directement راح تكونوا جيعانين تاكلوا. ديو معاكم زيت anti-vergetures، ديو معاكم la crème تاع الكنف، ديو معاكم زيت الزيتون، تسحقوه بزاف، surtout لا تعطلت الولادة تاعك حديريه باش يسهل لك الولاده. وديو مسكن الالام خاصة للمرضعات، parce que رايحة ال bébé تاعك يبات عندك، ماشي كيما اللي تولد ولاده قيصرية césarienne. حدير يعني ما حاش يكون ال bébé تاعها النهار الاول عندها، حتبيتو، ça dépend la nourrice ولا يخرجوه قبلها بنهار ولا، parce que كاين اللي يخرجوا يعني ال bébé تاعهم قبل la maman. كاين واحد الكتاتين، يعني كيما طراشن par exemple، سرابيت هادوك الصغار اللي يجو ثلاثة كيف كيفيتو، رايحين تدوهم تاني معاكم parce que تحتاجوهم، حتمسحوا بيهم حاشاكم الدم ولا ça dépend كاش وسخ تمسحوا بيهم. تديو معاكم ال sac bébé، de préférence اشريو هذا الصغير parce que شباب بزاف وتحتاجوه. Même الناس اللي ما عندهاش ما حاش تشري الكبير ولا ما تشريش كامل les pièces، parce que يجو 5 ولا 6 pièces في الواحد ويكونوا غاليين، ما عندكش اشري هذا الصغير برك، حتحتاجيه بزاف. تكوني في par exemple بديت ديري vaccin، دير ال bébé تاعك يدير ال vaccin ولا تديه للطبيب ولا، هذا مليح يلم لك couche، يلم لك ال biberon، يلم لك par exemple بدله واحدة اخرى en cas يعني ال bébé تاعك يتقيا ولا ça dépend ما عرفناش. المهم هاد ال sac très pratique، ننصحكم به. تدي معاك débardeur، tricot manches، les couches، grenouillère. ديو les moufles. Les moufles هما هاد كيما هادوك les gants اللي يلبسهم ال bébé. تديو ال bonnet، les draps ما تنساوهمش، les couvertures. هنا ماذا بيا تكونوا درتو ورقة وستيلو راكم تكتبوا فيهم. تديو ال landau تاعكم اللي يخرج فيه ال bébé تاعكم، تديو ال biberon bien sûr. ردوا بالكم تنساو ال biberon، parce que الليلة الاولى يسحقوا باش يرضعوهم، لو كان ما تكوني جايبه ما حاش يحيروا فيك. ديو سرابت صغار تحتاجوهم تاني ال bébé يمسحوا له بيهيتو. وديو deux ensembles كيما انا شفتو. Bon قالوا لي عندك بنت و finalement جات بنت. ديت ال rose وديت ال blanc، قلت on sait jamais حيتبدل ولا، parce que كاين بزاف ناس اللي يغلطوا لهم بنتي يقولوا لها ولد. المهم احرزوا رواحكم بزوج تاع اللبسات، deux ensembles ديوهم معاكم. كاين سراويل تاني تديهم la maman، parce que الريح تاع النفاس واعر. جداداتنا بكري يوصيونا، يقول لك المراة كي تولد لازم لها يعني تدفدف روحها مليح باش ما يدخلهاش هذاك الهواء. هذاك الهواء يسميوه ريح النفاس، هو اللي واعر. كاين اللي من موراه ما تزيدش تولد، كاين ça dépend يصراو des accidents. تديو الحفاظ معاكم كيما شفتو في la vidéo. شغل ديت كيما les boxers يشدو les couches très bien يعني، و كيما نقولوا يدفيوكم تاني. تدي deux tenues la maman كيما شفتو، انا ديت ال rose وديت ال blanc. ديت هذيك ال rose كانت دافيه شوية، لبستها juste بعد ما ولدت، وهذيك ال blanc اخرجت فيها. ديو gomme باش تنقيو بيها وجاهكم ولا صافون، يعني كاش gel، par exemple savon liquide ولا gel، surtout اللي يروحوا la clinique، parce que كاين des cliniques اللي يقولوا la maman دوشي قبل ما تدخلي لل bloc. حاجة تاني اللي ما لازمش ننساوها. Pour la maman تدي les couches معاك. دركا la majorité تاع النساء اللي راهم يولدوا، واحد الوقت كنا ندو يعني هادوك السرابت، دركا راهم يديروا les couches. Donc تدي معاك زوج ولا ثلاثة تاع le premier jour، ومن بعد دبري راسك واش حبيتي ديري ديري. ما تنساوش les deux pièces معاكم، surtout اللي راهم ناويين باش يرضعوا، parce que ما تخليوش صدركم يطيح. كاين اللي مع الاول تكون بزاف موجوعه، déjà le sein يكون منتفخ et tout بسبب lactation. Donc ماذا بينا كي ديري ال soutien-gorge تاعك يطلعهم مليح وينقص لك شوية هذاك السطر. ديو bustier، ديو peignoir، كيما قلت لكم deux tenues تحرزوا رواحتكم بيهم. ديو بليغه، ديو serre-tête على حساب ال bébé اللي حتجيبوه، ديو فولاغ باش تزيروا ريسانكم juste après l'accouchement تاعكم، يعني غير تولدي زيري راسك تاني مليح كي تلمي راسك. savonnette خلاص هدرنا عليها، serviette باش تمسحي وجهك، ديو مراية bien sûr باش تشوفي روحك كي راكي قبل ما يجيو les visiteurs يشوفوك، خاصة الزوج تاعك راح يشوفك مصفارة et tout. Sac de toilette بالنسبة للناس اللي رايحة la clinique، وحتى اللي يروحوا l'hôpital ما حاش تحتاجوا بزاف صوالح، mais صحاب la clinique donc يحتاجوا. ديو معاكم يعني مكياج خفيف بزاف كيما مورد الخدود، parce que حتكوني صفرا بزاف، الدم ناقص منك et tout، حتصفاري. دي مورد الخدود، ديري شوية هكا باش تحماري شوية. ديو معاكم lingettes، brosse à dents، ال parfum كيما قلت لكم، اللي حبت دير اللي حبت ما دير، de préférence ما ديروش باش هكا ما تاذيش ال bébé تاعك. نديو papier hygiénique parce que ça dépend l'hôpital ما يتوفرش فيه. ديو protège-slip باش ديروهم les mamelons تاعكم ولا les cotons disques هكا ما الحليب ما يسيلش على برا. ديو sachets تحرزوا رواحكم بهم، ديروا فيهم قش موسخ ولا تقيسوا فيهم la poubelle ولا شاحن الموبايل ال chargeur bien sûr ما تنساوهش. ديو كريم مرطب ولا يعني كاش كريم ديروها لحلمة الصدر ولا فازلين، ولا ديو la gaine معاكم تاني ما تنساوهاش. ديو مرطب الشفاه. Donc هذا هو la boutique اللي هدرت لكم عليها واسمها Action Shop، جاية في الريتاج، normalement اسمه الريتاج، لا لا ماشي ريتاج، المهم centre commercial، جاية premier étage. دوك خليكم la carte visite تاعو في التالي كاع تلقوها، ونخليكم رابط الصفحة تاعو، صفحة الفيسبوك في صندوق الوصف. الناس اللي ما تعرفش صندوق الوصف كي تضغطوا على العنوان حتخرج لكم كتيبة لتحت، هذيك الكتيبة تبعوها راح تلقوا فيها يعني الرابط نتاع الصفحة. حاجة تاني مهمة ما قلت لكمش عليها، هي اللي عندها مرض مزمن وتبع دواء عليه تديه معاه وتشاور تما الطبيب تقول له نشرب ولا لا، لا par exemple فيك la tension ولا diabète ولا ça dépend كل واحد بواش بلاه ربي. ديو la carte d'assurance تاعكم تاني، on sait jamais تحتاجو دواوات ولا يعني ثاني حتى هي ما تنساوهاش. ديو tire-lait parce que des fois ال bébé ما يخلوكش تدخلي عنده، يقول لك عطينا برك الحليب، ادي tire-lait باش تحلبي الحليب لوليدك. وديو قش يكون واسع عليكم، يكون الصدر تاعو مفتوح باش تقدري ترضعي، وتكون يعني الغيارات الداخلية كامل خصر عالي هكذا باش تلملك على كرشك. كما شفتوا هاد la boutique عنده كلش، ملي تدخلي من الباب وانتي تشوفي قادرة حتى ما ديريش une liste، تشوفي par exemple les débardeurs تشري، les brassières تشري، شوفي les landaus ما شاء الله عنده les nounours، عنده les sacs bébé، عنده les trousses pour les bébés تاني، يعني كلش كاين، كلش واش نحكي لكم ماشي كيما تشوف عينكم. Donc ماذا بيا تروحوا تفيزيتيوه. يعني اللي بغات تشري من عنده، يعاونوكم بزاف. كاين واحد الولد وكاين تاني بنات يخدموا تما، كي تدخلي même هما يسقسوك يقولوا est-ce que ال bébé الاول تاعك ولا الثاني، est-ce que عندك القش ولا لا، هكذا باش هما يعاونوك يقولوا لك يعني ها واش لازم، ها واش تحتاجي، ها واش تحتاجي، ها واش تحتاجي. donc يعاونوك. par exemple ما تكوني فاهمه فيها والو، كي تروحي هما رايحين يعاونوك، يقولك ها واش تحتاجي اليامات الاولى، par exemple دي هكا هكا هكا. ومن بعد تاني الا كان بغيتي تشري ضربه واحدة الجهاز تاع ال bébé تاعك، تشري له كلش على ضربه، يعني même حتى كي يكون عنده عام، عامين، ثلاثة، تحتاجي شي صوالح هذاك الوقت، donc تقدري تشريهم من عندهم. هذه الحاجة الاولى. الحاجة الزوجة يعني الاسعار معقولة عنده، و même يعاونوا الله يبارك، يعني يديروا لك سومه شابه كما قلت لكم. عنده زوج تاع الحوانت هذا وواحد اخر en face ليه، وفيهم زوج تاع الدخلات. تاني حاجة بغيت نوصيها لكم، bon راحت لي، كنت حنوصيكم بعدها راحت لي التوصية. المهم وصلت la fin تاع la vidéo، نقول لكم تهلاو لي في رواحتيكم، ان شاء الله وقفه سهلة، العقوبة اللي مازالوا، اللي ما عندوش الذرية ان شاء الله ربي يرزقه اللي راه يستنى، العزاب ان شاء الله ربي يرزقكم ازواج صالحين ومن بعد ذرية صالحه باذن الله. شوفوا حتى la tenue تاع الطهارة وكاينه سلطان. Bon bye bye، السلام عليكم.